أنا أبيك لو سمحت تصف لي الشيك إذا ما عليك أمر. ابشر طال عمرك، ابشر. شلون الوالد عشاها أحسن؟ عشان الله يسلمك. 5 4 3 2 اكشن. نعم يا اختي. يلا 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 يلا. يا بابا طيب. خليها تجي ماما، إذا ما قلت لها أوريك. كيف رايك؟ خلطوني اهم مجال عشان نمشيها. خليها تجي أمك والله العظيم. وانا قدها، ايش دعوه ما انت واثقة فينا بالمرة؟ رايي. لا ترفعينا. يلا. وانا قدها وبدون، ايش دعوه ما انت واثقة فيني بالمرة؟ وانت هل الخير يا عبله؟ قول الحمد لله. الحمد لله. اشوف عشان لا تصيرين زيها. ايش كنت بتسرق؟ ليه؟ ليه ما طبختي؟ فين الفرق؟ صراحة أنا كنت تعبانة من العزيمة، يعني أنت مو شايف العزيمة؟ مو شايفة ما سألت؟ بدل أنت الأكل بايت في الثلاجة بعد عمري طلع ساكنة لين تعلم. انا عاد بايت. انت وشو متزوجة؟ زين أتصرف والله. أنا أبويا فخر أقدم على الرئاسة. اقول لك انا ماشي، تبوا شيء؟ لا يا عيوني ماني بغير الا سلامتك. يلا سلام. يلا يا غازي. شفت يا ولدي كده اريح لك واريح لها، لا توديها ولا تجيبها، هي برجولها نقزه وتوصل مدرستها. طيب صلي على النبي تاني. ايوه. وي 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 وي، ايش في يا بنتي؟ ايش الحكاية؟ تعالوا احضرونا يا امي. ايش بك يا صدقه؟ ايش حكاية تبع هذه؟ فين اصحابك اللي زي النمل؟ ولا هي تريقه الحكاية يا ولدي ما هي فلوس، الحمد لله مستورة. ادي حرمتك سندك بتساعدك. نسيت يلا فاتح. اوكي. الحكاية يا ولدي ما هي فلوس، الحمد لله مستورة. صح. بلا بلا طيب. السلام عليكم. عليكم السلام. فين حمدتو؟ حمدته نايم. الله يخليك ويحميك يا ولدي يا حمدتو. أبشرك بخبر هيجننك يا فؤاد. قول يا حبيبتي. ايش؟ أنا حامل. تقولي يا رب يا رب تجي بنت اسميها فتو على اسم خالتي طاعة الوتر. يا رب. بس علشانكم. يا حبيبي حنون، والله ذكرني طلعت. الله يستر عليك ولدي، طيب وحنون، الله يستر عليك يا حبيبي، الله يستر عليك. تنام عندنا تجيني وتقعد يا حبيب القلب ابوك انت. قول لي دحين انت وياه انا سويت بشهر العصر فين؟ العصر انت اصلا ما شفت شكلها. الا شوف شكلها طول الوقت هي ماسكه كده تسوي اف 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 اف. إيه الكلام هذا كل شوية اف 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 اف، زي ما تكون شايفه ولا شايفه ما تعرف. يلا فايف. 4 3 2 اكشن. انت اصلا ما شفت شكلها. الا شوف شكلها طول الوقت هي اف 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 وتمسك اف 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 اف. ايش هذا الكلام هذا؟ زي ما تكون شامة. عشان ما تغير وجهي. لا والله نزلها حقك يا ناصر. لحظة شوي، اصبر شوي، لحظة شوي. الحين okay، لحظة شوي. جاهز؟ ايوه اصبر. يلا يبا، يلا. لا لانه هذه مثلا اصبر. يلا يبا five. أنا تبرع من قلبي وقلت لها حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله عليك يا ابو مساعد، يا دليل الاصل، يا دليل الخاتمة. لعن ابو ابليس، لعن ابو ابليسك، هذا جزاها. شايفتك تعرس عليها. يعرس ما يخالف، بس الوتي رجعها. لا حسيت انه ال والله كنت اتكلم انا وحصه، قالت لي وش تبي تسميه؟ قلت والله ودي اذا جاني ولد بسميه جهاد. اختي العسكري بصير ابو جهاد. والحين انت اذا جاك ولد شو تبي تسميه؟ بسميه لؤي. والله الحين ايش معنى لؤي؟ لؤي نوع من انواع الفلفل، مو بالفلفل، اللؤلؤ. الله. ايش معنى ابو جهاد؟ ابو جهاد يمكن ما ادري، بس يمكن نوع من انواع شو اسمه، يمكن ياقوت، يمكن ياقوت، ويا الياقوت يا الزمرد، يمكن ما مبين. ترقد عندنا ولا تروح عند شقتك؟ والله وهكذا هي حياتهم روتين متكرر تتخلله محاولة الرقم. ارجع. 4 3 2 اكشن. وهكذا هي حياتهم روتين متكرر تتخلله محاولات يائسة لتغيير نمط هذا العيش، ولكن لا فائدة. قرب البزار. ثانيا المسألة أنا برأيي إنها مسألة الآن إحنا في عصر احتراف، مسألة عرض وطلب. إذا الرجل دافع 500,000 فنادي الهدف سيدفع مليون مقابل هذا الكابتن الجميل. موافق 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 موافق. ها؟ موافق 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 موافق. يلا يلا. ها؟ موافق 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 موافق. ها؟ موافق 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 موافق. يلا يلا. 5 4 3 يو. يلا فهد. 5 4 3 يو. لحظة، هذا لا يكاد. 5 4 3 2. أقول الفقه وانطم، لا علينك بالعقال اللي فوق راسك لين تعض الأرض. إن شاء الله طال عمرك، إن شاء الله. وأنت الثاني تقول لي ما أنت بلابس بوت. أقول لا تنفرم فلم. 4 3 2. أقول الفقه وانطم. 4 3 2. أقول الفقه وانطم، لا علينك ذا اللي فوق راسك. يا هلا، اهلا اهلا ابو فهد، تفضل. موجودين؟ ايه طبعا، انتظارك جوا، تفضل. لا تفضل بشتي، الله يرضى عليك. اهلا ابو فهد. مو انا ولا هو. هذا الولد العاقل وتسوي باخوك كذا، اخوك اخطا صح، بس مو المفروض انك تضربه. انا اخطات يا يبا، انا اسف. روح تسامح من اخوك. انا اسف، انا اسف يا اخوي احمد، ولن نكررها مره ثانيه. وانا سامحتك يا عم ياسر، انا سامحتك. انا سامحتك يا محمد. وانا اخوك الكبير. وانا اوعدك. السلام عليكم. وعليكم السلام. والله يا يبا. اقول ترى بألفك على وجهك تكتب لي. المشكلة فيه الضحكة من دخلت. فيه الضحكة أنا من دخلت. وكل شوي أقول كل شوي. جيبوا لنا هذا، جيبوا لنا هذا هنا. رجلينا. رجليكم الله يحييك، ما يحل راس الشهر الا ناشب خلقي. شفتي هالكلب الاجرب وش سوى؟ من هو؟ من غيره ولد حصيصه. إيه، قال نفسك ما ينفع فيه، يبي لك تجمع ربعك وتروحون وتكسرون بابه وتاخذون عفشه وتذبونه في السوق. انا عارف شو اسوي معه، انا عارف شو اسوي معه، رافع صوتي عالي اليوم صدقيني. شوفي على ايام تاخذ لك كومة خفاية من الجوع وتكبها على بابه، وإن قال لك شيء تجي حق عمك. اسهل جملة قريتي ثمنوا بيت ولد حصيصه. تقولها صادق؟ ايه ثمنوه اليوم، جت لك في التثمين وثمنوه يقولون ب4 ملايين ريال. وانت ايش دراك انهم ثمنوه ب4 ملايين؟ ها؟ هذا البيت خرابه ما تسوى. لا يسوى، يقولون واطية الشارع، وبعدين الحين التثمين ام بل وي. Four, three, two, action. ترى واحد تكلم، واحد من اخويانا هو تكلم. كده الجلاء وعاوز يعمل ايه؟ يلا.